أكيد بعض المستخدمين بيحاولوا يدوروا على موبايلات رخيصة بمواصفات جيدة، علشان كده في الفيديو ده إن شاء الله يا أصدقائي هتكلم عن موبايل جديد من ايتيل، وهو البي 55 بلس. موبايل بمواصفات جيدة مقارنة بسعره، هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف إذا كان فعلا الموبايل يستحق الشراء ولا لأ. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم أولا بالمواصفات العادية للايتيل بي 55 بلس، والبداية مع التصميم. الموبايل يا أصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية بملمس الجلد، وواجهة الموبايل طبعا مصنوعة من الإزاز، وسمك الموبايل حوالي 8 مللي، والوزن 187 جرام. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري مع شريحتين اتصال 4G، وبيدعم مدخل سماعات الأذن وسماعات مونو عادية وليست استيريو، وبصمة الإصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 13، والموبايل هينزل له تحديثات لمدة 3 سنوات. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الايتيل بي 55 بلس. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي أمبير مع شاحن سريع بقود 45 واط، هيشحن 70% في 30 دقيقة، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في التصفحات في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو في أي استخدام أنت عايزه. وكمان الشاحن هيشحن في وقت قليل جدا لأنه 45 واط. أما مساحة تخزين الموبايل، رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، ورام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. نيجي بقى لشاشة الايتيل بي 55 بلس، واللي بتكون من نوع الاي بي اس ال سي دي بحجم 6.6 بوصة بجودة الاتش دي بلس، بدقة 720 بكسل في 1612 بكسل، مع معدل تحديث 90 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الالعاب التقيلة. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالارقام وعمليا اقتصادية، هتقدم اداء عادي ليس الافضل ولا هيكون ضعيف، اداء في المتوسط. وده امر عادي لان فئة الموبايل السعرية بتحكم. وعلشان تاخد بالك يا صديقي العزيز من حاجة مهمة جدا، لو انت عايز الموبايل للالعاب التقيلة زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير ليس الاختيار الافضل. فعلشان تضمن تاخد تجربة اداء كويس للموبايل في الالعاب، قلل اعدادات اي لعبة قبل ما تبدأها. نيجي بقى لأداء الموبايل. المعالج ظروفه، تعالوا كده نشوف. المعالج أصدقائي بيجي من شركة يونيسوك تايجر تي 606 ثمان النواة، بدقة تصنيع 12 نانومتر، والمعالج الرسومي مالي جي 57. المعالج هيقدم أداء كويس في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو التصفحات في السوشيال ميديا أو في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة. بيقدم أداء عادي جدا لا يرتقي للجيد زي ما قلت لك، علشان تضمن تاخد تجربة أداء كويس في الألعاب التقيلة. قلل إعدادات اللعبة قبل ما تبدأها علشان الموبايل ما يهنكش معاك كل شوية. نيجي بقى لكاميرات الايتيل بي 55 بلس. واولا الكاميرا الاماميه، واللي بتكون بدقه 8 ميجا بكسل، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده الاتش دي بدقه 720 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه هتقدم اداء عادي جدا لا يرتقي للجيد ولا هيكون ضعيف، اداء في العادي خالص. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون ثنائيه مع فلاش ليد مزدوج. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل، والكاميرا الثانيه للذكاء الاصطناعي. الكاميرات الخلفية هتقدم أداء كويس من حيث الجودة والألوان. ما ننساش إن الموبايل في الفئة السعرية الاقتصادية، فبالتالي أداء الكاميرات ليس الأفضل ولا هيكون ضعيف، هتقدم أداء عادي جدا، أداء مشي الحال. أما عن ألوان الايتيل بي 55 بلس، 3 ألوان: الأخضر والبنفسجي والأزرق الغامق زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى للخلاصه واللي من خلالها هتعرف اذا كان الموبايل هيقدم اداء كويس ولا لا، هيقدم قيمه مقابل سعر ولا لا. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان فئه الموبايل السعريه بتحكم. الموبايل في الفئه السعريه الاقتصاديه بالمواصفات دي هيقدم اداء جيد. لو انت عايز الموبايل في الانترنت او في الاستخدامات العاديه هيقدم لك المطلوب. اما لو انت عايز الموبايل في الالعاب التقيله اللي الرسومات بتاعتها بتكون عاليه زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير او الالعاب اللي زي كده، الموبايل هيكون غير مناسب ليك بشكل كبير. لو انت اشتريته
وعايزه يمشي الحال، قلل اعدادات الالعاب قبل ما تبداها علشان الموبايل ما يهنكش معاك كل شويه. ولو انت عايز الموبايل في التصوير هيقدم لك اداء عادي، اداء ليس الافضل. ده الموضوع بمنتهى البساطه. الموبايل في الفئه السعريه الاقتصاديه بيقدم اداء مشي الحال لو انت عايزه في الاستخدامات العاديه بالتحديد. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الاي تي اللي بي 55 بلس. هقول السعر العالمي للموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربيه. ولازم تعرفوا اصدقائي الاعزاء ان السعر قد يختلف بزياده او نقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. كل دوله او كل سوق وله ظروفه الاقتصاديه. سعر الموبايل لنسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت حوالي 134 دولار امريكي، يعني بالمصري 7300 جنيه. الموبايل موجود على بعض المواقع التسويقيه. اما سعر الموبايل بالسعودي 499 ريال وبالامارات 489 درهم. اما سعر الموبايل بالكويتي 40 دينار. وسعر الموبايل في المغرب 1418 درهم. واخيرا سعر الموبايل في السودان 6690 جنيه سوداني. ده سعر الموبايل لنسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت بالدولار، السعر العالمي للموبايل في بعض الأسواق العربية. زي ما قلت لكم يا أصدقائي الأعزاء، السعر قد يختلف بزيادة أو نقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل سوق أو كل بلد وليها ظروفها الاقتصادية. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على فيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.